جوج جزائريين غيقتلوا جوج خوت وجاده على قبل ال famille. المهم غيجيو لكازا، الحي محمدي، الصاكه الصفراء، غيطرقعوا في شي صاك ديال الفانيد، وفي الاخر غيمشي ضحية الدري يحيى وخوه الوجدي، غيقتلهم عمار الجزائري وصاحبه. المهم في الوقت ديال فاش كان ال contrebande، فاش كانت الحداده محلولة شويه، كانت الثقبه من تما، كانوا الدراري كيطلعوا للجزائر كيجيبوا المازوت والسلعه رخيصة تمايا، فاش العملة عندهم طايحة تيدخلوا تيبيعوها في وجده، في الشمال. المهم هاد الدري هذا يحيى كان كيمشي كيجيب المازوت من الجزائر، كيبيعو في الطريق. المهم واحد النهار مريح في واحد القهوة في الجزائر، شعل شي joint، شمو شي جزائريين. الدري عمار قال لي ندوق ما ندوق، دار ذوقو، جلس معاهم، تشراو المعرفة بيناتهم، عطاهم l'adresse ديال الدار، قال لهم لا جيتو مرحبا بكم. المهم مشات ايام جات ايام، واحد النهار توقفوا عليه، قالوا لي راه بغينا الحشيش كدا هادي، حنا راه كنمشيو كنجيبوه من فاس. قال لهم هو كتجيبوه من فاس، راه كتجيبوه شوية غالي، غنديكم لبلاصتو. المهم داهم للكتامه، ثلاث كتامه، قد تقدا لهم الحشيش، جابهم وصلهم مشى للحداده. الله يعاون الله يعاون. عاوتاني طلع عندهم، رحبوا به، تقداو ليه المازوت، صيفطوه بخاطرو. المهم بقات ديك المعامله. دوك الجزائريين اش داروا؟ قالوا حنا غنديو الفلوس كنصرفوها، كيبدلوا العملة ديال الجزائر مع طيحه كيصرفوها، قال لي وكطلع لنا القضية غاليه، علاش ما نديوش الفانيد ونجيبو الحشيش باش تطلع لنا القضية رخيصه؟ حيت الفانيد كان هما عندهم طيح، حنا عندنا ساوي بالنسبة للفلوس. لا كيجيبو sac ديال الفلوس، كيديو شوية ديال الحشيش، كيصرفو كيديو شوية ديال الحشيش. المهم قالوا لي حنا راه غنجيبو الفانيد. قال لهم شوفوا، الفانيد راه ما غتبيعوش وجده، وجده راه موجود الفانيد، يعني واحد النسبة قليله غتربحوا. الا مشينا لكازا، عندي واحد الخوادريه مجوجه في كازا، الا مشينا غامرنا لكازا راه غادي نبيعوه بالثمن. المهم غتجيبو معاكم مصاريف. قال لي صافي. هو جاو عدو، جابو sac ديال الفانيد، دخلهم، رحب بيهم، غاد ليه شدو الطريق جاو لكازا. جاو لكازا، جاو الصاكة الصفراء، نزلوا في المحطة، جاو لحي محمدي. ملي جاو لحي محمدي دخلوا الصاكة الصفراء. هو كيعرف واحد خينا تما في الصاكة الصفراء، كان كيبزنس، كيبيع فاني، كان كيتقدم من عندهم الرامر حشيش وفاني، كيتسربس ليه كدا. هادي بقات بديك المعرفة ديالو. توقفوا عليه، قال السلام، عندي عندي وعندي. قال لي مرحبا، دخلهم واحد البراكة، جلسوا تما. قال لي شوف، انا راه يلاه تقديت السلعة. قال لي غنشوف واحد الدري بغا يقسمها معايا. قال لي انا دابا يلاه تقيتوني تقديت السلعة، كايناش فلوس بالزايد، ما راه ناخذها من عندكم كاملة، راه سلعة زوينة هادي. انا غنشوف واحد الدري ندخل انا وياه عليها. قال لي ماشي مشكل. هو هذاك الدري ولد الساكه الصفراء عيط لواحد عشيرو في درب كبير، قال لي شوف، كاين واحد ال sac ديال الفانين، جوج جزائريين وواحد الوجدي، غير نشقلبوهم في هذاك ال sac. قال لي مرحبا جيبهم. قال لي انا ما بغيتش نرجعهم هنا في كاريان، بلاصة كنبيع ونشري فيها، ما بغيتش ندير بحال انا ترقعت. قال لي ماشي مشكل. عيط ليه، قال لي يلا نطلعوا لدرب كبير. صافي دخلوا لدرب كبير، دخلوهم واحد الدار سفليه، جلسهم شمايه، قال لهم راه السلعة دابا. هو باش تثبتهم كيجبد السلعة كيقلبها، تيحسب كل 10 سماطي، شي لومباليو تيحطو، تيلقى شي حبه مفرقعه، تيقول ليه شوف، هادي راه ما غيديها من عندي حتى واحد، هادي راه غناكلو ما صافي. فهمتي، بحال كي كيحسب وكيعاود وكيتشطر، فهمتي، بحال العشاري عندهم. المهم صافي حسبوا داك الشيء، l'emballé ديك السلعة حطها، جبد واحد ال rouleau من جيبو، قال لي انت راه الفلوس ما كاملاش، غادي راه الدار ديال الاخر. مالو؟ راه كيهضر معاه الاخر، راه خراج داك اللي جابو ولد الصاكه الصفراء خراج. قال لهم راه جاي نجي نمشي نجيب واحد المناضه ونجي، الدراري ما حطينا لهم والو. خرج. الاخر ملي دار هذيك اللقطة قال لي بلاتي نحيد هاد السلعة ديال دارنا. دابا هو داك السفلي الا خرجتي من السفلي ما تشوفش شكون اللي غيطلع ولا غيهبط، السفلي بعيد على الباب. قال لي انا دارنا على الفوق، انا نطلع نحط السلعة على الفوق باش يولي داخل علينا شي واحد، انا راه ما داير لا باب لا والو. قال لي تمايا كدا هادي راه مبقاش مبلبله. المهم طلع عليه سحيري ميري، قال لي صافي c'est bon. قال لي ما تما كيصور الدار هادي كدا هادي، هو راه خارج مع الباب، كيصحابو هو راه خرج من الباب ديال الفصيل ديال السفليه وطلع للدار الفوق، هو راه خرج من الفصيل ديال السفليه وخرج للزنقه، زاد في السلعة زاد كلشي. اخرين كيتسناو ضربات 7 ديال العشية او هادشي راه ما صافي عرفوا ريوسهم ترقعوا. قال لي فلان يلاه نخرجوا فحالنا. خرجوا سولوا ما سولوا، قال لي خويا الدار هادي راه باهي، الدار هادي راه ديال الكرايه، هادي راه خاوية ديال الزوافريه. صافي عرفوا ريوسهم ترقعوا زادوا فحالاتهم. صافي الاخرين قالوا لي روح رياضي، رجعوا لوجده. قال لي هاني قانون اللعبة هذاك. المهم مشات ايام عاود طلع عندهم، عاود مشى طلع، مشي طلع عندهم، كيطلع كيتقدى، تلاقاو معاه. المهم كانوا غاديين يفاريو معاه تما، ما عرفت كيفاش تا استانفوا عليه. اللي لا مات لا صافي خلاو، قالوا راه ما غنصوروا منه والو، حنا ضربناه هنايا ولا قتلناه هنايا، ما غنصوروا منه والو، خصنا نمشيو عنده ندخلوا ليه للدار. هو مادام كيبيع ويشري، خوتو هو كيبيع ويشري، كان ديك الساعة الفلوس موجودة وجايده مكحلينه فلوس، contrebande، l'essence، الفاني، كله واش كيدير. المهم الفلوس كاينه. باروش عنده 16 عام، تقلب لي جيبو تلقى 20000 درهم، 30000 درهم عنده في جيبو، كيلعب بها راس المال ديالو. المهم صافي داروا معاه، قال لي حنا راه غنجيو، قال لهم مرحبا بكم. المهم واحد النهار توقفوا عليه، السلام السلام، دقوا عليه في الدار، ما كاينينش دارو، مو ما كايناش، كاينه هو وخو. ما يدخلوا جلسوا بحال هكا. قال لهم راه ما كايناش الوالدة، بيجوا مرحبا بكم، قلبوا علينا، فهمتي. دخل هو للبيت، ما عرفتش يجيب، تبعو داك الجزائري، داك عمار هو الزوين فيهم، واحد الدري زوين فيهم، شيبو beau gosse. تبعو بقى قال لي مالك ما مالك، هو يجبد هو يخشي ليه في كرشو، عاود جبد عاود خشى. الخو سمع الغواش كاين خو في البيت الاخر، خرج كيجري، مالك ما مالك، تلقى ليه الاخر شو هو يضربو، هما الزرواح طيحوهم تمايا. دخلوا للدار تيقلبو، جبدو شي مصيريف، جبدو شي شوية ديال الذهب، عمرو شي sac à dos، تمو خارجين. شافتهم واحد المراة كتشوفهم ديما كيجيو عندهم، قالت لهم السلام، ردوا عليها السلام، زادوا في حالاتهم. هي قالت راه عارفاهم هما كيجيو عندهم. مشات هذيك المراة. المهم جات امهم في العشيه، واش كاين ماش كاين، كتلقى دمايات البوليس، مالهم ما مالهم، السرقه. المراة ما سمعت الخبار تا رجعات، قالت لها ما قالت لها راه ولادي راه، قالت لها هذيك الليل راه شتي داك الجزائري الزوين راه خارج مع داك الدري الزوين راه خارج من عندو. صافي ما عرفوا بلا راه الجزائريين هما اللي داروا ديك الجريمه. المهم حنا ما عندناش تسليم المجرمين مع الجزائر والمغرب، دار شي حاجة وصلت شي تمايا صافي الله يعاون، حتى المغربي تا هو اللي دار شي حاجة وصلت هنايا الله يعاون. المهم صافي مشات ايام، دازت شي 3 سنين والصرف. واحد النهار هما غاديين جايين لكازا، جايين عاد خشهم لكازا، هذوك الجزائريين مالهم كيجيو لوجده ما كيركبوش من المحطة، عارفين راسهم كحلين اللي ولاو متلاقين، كيمشيو كيفوتوا المحطة وكيركبوا. المهم مو خو ركب، خو الصغير ركبوا في المحطة، زاد بيهم ال car، اش طلعوا عمارو وخونا ديك الجزائري. الدري الصغير عاقل عليهم، الدري خوه الصغير، قال لها الوالد هذا راه هو عمارو، هادو هما اللي قتلوا خويا. قالت لي اسكت ما تدويش، تخبى، خباتو وهي دارت الزيف على وجهها. وصلوا لواحد البارا ديال ال gendarmes ويدو تغوت، قالت لهم هادو راه هما اللي قتلوا ليا ولادي. صافي طلعوا ال gendarmes شدوهم قلبوهم، بقاو مزيرين، داو تحكموا بالمؤبد مؤبد، وواحد داهم village طوبة، وواحد كان مرض بواحد المرض خايب مات. هو داك الجزيري عمار داك الزوين ولات فيه اللعبة، ما كانوا تما كيتسناو من الناس، دابا الاخبار واصلة، والجزائرية اللي قتلوا جوج جوج هذا دخلوا لقاو ديك الساعة شكون اللي كاين هذاك، كان ديك الساعة شكون راه village طوبة، عرفتي شكون كان هذاك، كان داك الدري طنجة. مصطفى اللويو، كانوا المجرمين، شكون هادي عقل عليهم. صافي دخلوا لقاوهم كيتسناوهم، دوزو عليهم العذاب. داك الدري عمار، داك الزوين، شدوه غتصبوه صحة، ولات فيه اللعبة، ولا اللي كيشدو كيدير الطواليت كيفعل معاه. صافي بقات هاديك شي العقيبة ديالهم كيفاش خرجات.